يسعد لي مساكم، يا أهلا وسهلا فيكم في ثاني ساعات عيشها صح. مستمرين معاكم في مواضيعنا المختلفة. بعد شوي راح نروح لموضوع 90% من اللي قاعدة أقابلهم كل يوم قاعدين يعانون من هذا الموضوع، هو موضوع السعال المزمن نتيجة لتقلبات الطقس اللي احنا قاعدين نعيشها. وراح استقبل من مستشفى الموسع التخصصي بالإحساء دكتورة أحلام عبد الحميد، أخصائية الأمراض الصدرية. عيشها صح مع أميرة العباس برعاية مستشفى الموسى التخصصي بالأحساء لمزرعي الأمل على ميكس اف ام. تحياتي لكم مجددا. أرحب بضيفتي من مستشفى الموسى التخصصي بالإحساء دكتورة أحلام عبد الحميد، أخصائية الأمراض الصدرية، وحديثنا اليوم عن السعال المزمن. يسعد صباحك دكتورة أحلام. الو، السلام عليكم. حياك الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك الله، اهلا وسهلا بكم. حياك الله دكتورة. رح نتكلم اليوم عن السعال المزمن واللي قاعد يكثر، خلينا نقول مع تقلبات الطقس اللي احنا قاعدين نعيشها. كلمينا دكتورة عن السعال او الكحة. اكيد يعتبر السعال اهم واكثر الاعراض شيوعا والتي يلجا بسببها المريض انه يلجا للطبيب. نعم. قد يكون السعال احد الاعراض البسيطه المصاحبه للنزلات البرد او الزكام، وقد يكون مؤشرا لامراض اهم قد تصيب الجهاز التنفسي واجهزه اخرى بالجسم. السعال ليس مرض بحد ذاته، ولكنه عرض مرضي يصيب المريض نتيجه اسباب مرضيه عديده. يستوجب على المريض اللجوء للطبيب إذا ترافق السعال بحمى أو صداع تنفس. يعد السعال حادا إذا بدأ فجأة أو استمر لأكثر من 3 أسابيع، ومزمنا إذا استمر أكثر من ذلك. السعال رغم إزعاجه اللي بيسببه للمريض إلا إنه رد فعل طبيعي وضروري لصحة الإنسان للمحافظة على الجهاز التنفسي من الأمراض اللي ممكن تصيب. نعم. نعم. ألو. نعم معك دكتورة، تفضلي كملي. أيوة. نعم. طيب دكتورة، لو تكلمنا عن الأعراض، إيش تكون أعراض السعال أو الكحة؟ أعراض السعال أو آلية حدوث السعال أو كيفية إنه إزاي بيحصل السعال. هو السعال نتيجة هو عرض نتيجة أكثر من مرض، وأسبابه التي تسبب الكحة المزمنة أكثر من 3 أسابيع أسباب عديدة. قد يكون أثر جانبي لبعض الأدوية زي أدوية علاج ارتفاع ضغط الدم، والتي تدعى الأدوية المثبطة للإنزيم المحول للأنجيوتنسين، وقد تكون نتيجة التهاب رئوي مزمن زي الضرن وبعض الالتهابات الرئوية المزمنة. قد تكون نتيجة تليف الرئتين، وقد تكون نتيجة سرطان الرئة أو التهاب الشعبي المزمن الذي يصيب المدخنين، وقد يكون سببه الربو الشعبي. وهناك بعض الأسباب ليس لها علاقة بالجهاز التنفسي، مثل ارتجاع السائل الأنفي والسيلان خلف الأنف، والتي كثيرا ما تحدث مع المرضى الذين يعانون من التهابات مزمنة بالجيوب الأنفية، أو نتيجة ارتجاع العصارة المعدية من المعدة إلى المريء، والذي يعرف بتناظر الجذر المعدي المريء، والذي يحدث نتيجة لارتقاء في الصباب الموجود بين الرئة والمعدة. وقد يكون نتيجة أسباب نادرة مثل استنشاق جسم غريب، خاصة بيحدث في الأطفال، أو نتيجة تدخل مزمن باللزتين، أو وجود شمع أو جسم خارجي بالقناة السمعية الخارجية، أو قد تكون عادة المريض بيعملها إذا كانت الأسباب نفسية. آلية حدوث السعال نفسها، ازاي الجسم بيحدث السعال او الكحة، هو عبارة عن فعل منعكس دفاعي بيقوم به الجسم للتخلص من المواد الغريبة الموجودة في الممرات الهوائية. بينشأ السعال نتيجة عدد من المثيرات اللي بتثير مستقبلات موجودة في الغشاء المبطن من الجهاز التنفسي العلوي والسفلي، وأيضا بتكون هذه المستقبلات موجودة في الغشاء التمر الذي يحيط القلب، وأيضا موجودة في المريء والمعدة والحجاب الحاجز. نعم. بعد استفادة هذه المستقبلات يحدث تنبيه يمر عبر العصب المفهم إلى مراكز السعال الموجودة في المخ، والتي ترسل تنبيه آخر إلى أعصاب مستهدفة إلى الحجاب الحاجز والرغام والقصوات الهوائية، ومنطقة العضلات ما بين الضلوع والحنجرة والبطن، مما يؤدي لانقباض هذه العضلات انقباض مفاجئ يؤدي إلى طرد الهواء بشدة خارج الرئة. ومراحل السعال 3 مراحل. نعم. ألو؟ نعم تفضلي دكتورة معاكي. أيوة، أول مرحلة بتبدأ هي مرحلة الشهيق،
وفيها بيأخذ المريض نفس قبل البدء بعملية السعال أو الكحة. ثاني مرحلة هي مرحلة الضغط، وفيها المزمار وهي الفتحة العليا التي تعدو الحنجرة وبتنقلق وبيضيق القصبات الهوائية. تليها مرحلة أخرى وهي مرحلة الانفجار، وبيحدث فيها أن ينفتح لسان المزمار فجأة، فيقوم المريض إراديا بإعطاء جهد زفيري يقوم بإخراج الهواء بسرعة من القصبة الهوائية والرئة مع حدوث صوت قصير وعالي. نعم دكتورة، إيش أسباب حدوث الكحة أو السعال؟ أنا اتكلمت عن الأسباب الحدوث. قد تكون أثر جانبي لبعض الأدوية زي الأدوية الخافضة لضغط الدم، وتسمى الأدوية المثبطة لإنزيم المحول الأنجيوتنسين. قد تكون نتيجة لسرطان الرئة، قد تكون نتيجة لربو شعبي، قد نتيجة التهاب شعبي مزمن نتيجة التدخين، أو أسباب أخرى غير تنفسية زي ارتجاع السائل الأنفي والسيلان خلف الأنف في الأمراض، في المرضى اللي بيعانون من أمراض مزمنة بالجيوب الأنفية، أو ارتجاع قصارة المعدة من المعدة إلى المريء نتيجة ارتخاء في الصمام الموجود بين المعدة والمريء، في تناظر يسمى تناظر الجذري المعدي المريء، أو نتيجة استنشاق جسم غريب يدخل القصبات الهوائية خاصة في الأطفال، أو نتيجة تضخم مزمن باللوزتين، أو نتيجة شمع أو جسم غريب في القناة السمعية الخارجية. وهنا الميكانيزم بتاعها أو طريقة حدوثها إن الجسم الغريب أو الشمع اللي موجود في القناة السمعية الخارجية بيحدث عنه إثارة للعصب المفهم اللي مشترك في آلية حدوث الكحة، فبيحدث كحة لمجرد وجود الجسم الغريب ده أو الشمع في القناة السمعية الخارجية. نعم دكتورة، هل وجود السعال أو الكحة قد يؤدي إلى مشكلات تنتج عنه؟ طبعا الكحة لها أسباب كثيرة، بالإضافة إلى المشكلات الناتجة عن المرض الأساسي المسبب للكحة. هناك مشكلات تنتج من الكحة كعرض، مثل الصداع، وجود بحة في الصوت، دوخة، آلام في القفص الصدري، تعرق وإحساس بالتوعك، أرق وعدم القدرة على النوم، حدوث سلس بالبول. في بعض الأحيان تكون الكحة شديدة جدا ويصحبها كسر في الضلوع، خصوصا في المرضى الذين يعانون من هشاشة العظام. نعم دكتورة، كيف تشخصون السعال أو الكحة؟ ما هي طرق التشخيص دعنا نقول؟ تمام. والله طرق التشخيص بتعتمد مبدئيا على التشخيص المبدئي اللي احنا بنقدر نحصل عليه من التاريخ المرضي والفحص السريري للمريض، واللي بيخلينا نرجح تشخيص مبدئي أولي. ولكن الفحوصات اللي يتم طلبها لمريض يعاني من سعال مزمن تتلخص في أشعة سينية عادية للصدر، وظائف تنفس، إذا كان في اشتباه إن يكون المريض عنده ربو شعبي أو التهاب شعبي مزمن نتيجة التدخين. ممكن بنلجأ إن احنا نعمل أشعة على الجيوب الأنفية في حالة وجود أعراض تدل على التهاب الجيوب الأنفية، كوجود آلام في عظام الوجه أو الصداع الصباحي أو سيلان خلف الأنف. برضو قد نلجأ لفحص نسبة الحموضة في المريء على مدار 24 ساعة إذا كان هناك اشتباه في وجود تناظر الجذر المعدي المريئي ولم تكن هناك أعراض واضحة. في بعض الأحيان بنلجأ إن احنا نعمل أشعة مقطعية للصدر لبيان بعض التفاصيل التي قد لا تكون واضحة بالأشعة السينية العادية. نعم. طيب دكتورة، إن تحدثنا أخيرا في الختام عن كيفية علاج السعال أو الكحة، يعني أشياء شعبية ولا في أدوية معينة أم أجهزة معينة أم ماذا؟ لا، في وصفات منزلية وهي فعالة فعلا بجد في علاج السعال أو الكحة، مثل العسل. عن طريق ان احنا ممكن بنضيف العسل على الحليب الساخن او الشاي الساخن، او اضافه كميه متساويه من العسل وعصير الليمون. وجدوا ان هي بتساعد على التخلص من المخاط والتخلص من التهاب الحلق المصاحب للكحه المصاحبه لنزلات البرد والزكام. ايضا ينصح بالاكثار من السوائل الدافيه والماء الدافئ وتناول الزنجبيل. ده بالنسبه للوصفات المنزليه. ولكن هناك علاج دوائي، والعلاج الدوائي يكمن في علاج السبب الرئيسي للكحه، علاج السبب وعلاج الكحه كعرض. إذا كانت الكحة أو السعال منتج مصاحب بمخاط، يتم العلاج عن طريق صرف مادة تدعى الجواسينسين،
وإذا كانت غير منتجة فيدعى العلاج بالديكستروميثورفان، وهي أدوية تساعد في تقليل حدة الكحة. كذلك يمكن استخدام المنتول ومستنشقات البخار ومنتول الفم والكودايين، ولكن الكودايين لابد من أنظمة تحكمه لأنه قد يؤدي إلى الإدمان. أيضا ممكن استخدام الأدوية المضادة للاحتقان في تقليل من أعراض الكحة والآلام المصاحبة في الحالة. وأهم من العلاج الدوائي والوصفات المنزلية هو الوقاية، لأن درهم وقاية خير من قنطار علاج. والوقاية من الكحة تكمن في عدم التعرض للهواء البارد، الاهتمام بتناول الغذاء الصحي والمتوازن، الإكثار من الخضروات والفاكهة الغنية بفيتامين سي كالبرتقال والليمون، مزاولة التمرينات الرياضية، تجديد هواء المنزل دائما، تجنب التعرض للتغيير المفاجئ من الجو الحار للبارد فجأة، تدفئة الجسم، لبس الثياب المناسبة للشتاء، تغطية الفم أثناء الكحة والسعال والعطاس لوقاية الآخرين من الرذاذ الحامل لعوامل المرض، وأخيرا غسل اليدين بشكل منتظم وبالأخص قبل لمس الفم والأنف والعينين. نعم، يعطيك العافية دكتورة سعيدة باستضافتك، وشكرا لك مجددا. تحياتي لك. أهلا وسهلا بحضرتك، أنا العفو عليكم. شكرا. كانت معنا دكتور أحلام عبد الحميد، أخصائية الأمراض الصدرية من مستشفى الموسى التخصصي بالإحساء، وتحدثنا عن السعال المزمن والكحة. عيشها صح مع أميرة العباس برعاية مستشفى الموسى التخصصي بالإحساء لنزرع الأمل على ميكس FM.